شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ زين ان شاء الله. هذا شنو هذا ال counter؟ هذا 2.5 متر. وسنقه 1.5 متر. مرمر. عاشتي. وسطحه مطبق نفس اللون. هذا ب 650. 650. عندنا هذا اللون وهذا اللون وهذا اللون. هذن الوان وراه تقريبا 15 لون. هذا بيش؟ هذا 1.5 متر ب1.5 متر وسنقه متر ب 350 بمجال. وهذا؟ هذا 450، 2 متر 2 متر، سنقه 1.5 متر. هذا سنق وملحق 1.5 متر ب1.5 متر ب 275 الف. وبي مجال. عندنا هذا 3 مترات، 3 ب3 وسنقه 1.5 متر، هذا 750 وبي مجال. وهذا المترين؟ استاذ علي، هذا 2 متر ب2 متر وسنقه 1.5 متر مرمر ب 550 وبي مجال وسطحه.